سلام، واش رايكم اليوم نديرو وصفة الخشخاش؟ نبداو بالمقادير اللي هي فرينة، سمن، la levure، خل وماء زهر. اللي تحب دير زبدة في بلاصة السمن دير الزبدة. نبداو نديرو 3 كيلات فرينة، اللي تحب تضاعف الكمية تكبر الكيلات تاعها. انا حندير كمية صغيرة، حندير هاد الكاس صغير. نضيف مغرف صغيرة la levure، خميره كيميائية، رشه ملح، ونبداو نعمرو في نص كاس تاع ليدام. نزيدولو 2 مغارف زيت. هكا ونبداو نبسو في العجينة تاعنا باطراف الاصابع حتى تدخل كامل السمن في الفرينة تاعنا. نعمرو نص كاس خليط ما بين ماء وماء زهر باش نلمو به العجينة تاعنا، ونشدو مغرف خل نخلطوه للعجينه تاعنا كمحسن. نبداو نلمو في العجينة تاعنا، نلمو فيها غير بالعقل، لازم تحصلوا على عجينه تكون طرية. بعد ما تحصلت على القوام اللي كنت حباته، عجينه ما تكون طرية كما راكم تشوفوا، نحلها فوق سطح العمل ونعجنها لمدة 5 دقائق باش يتداخلوا كامل المكونات فيما بينهم وتولي العجينة تاعنا ملساء. بعد ما كملنا نديروها في sachet ونخلوها ترتاح مده ساعة. هنا بعد ما ارتاحت العجينة تاعي نجي نحلها، راكم تشوفوا كيفاش تتحل وحدها. نحلها باش نورقوها، نديروها على 4، بعدها نزيدوها على 2. نعاودو نفتحوا العجينة تاعنا للمرة الثانية ونزيدو نطويوها على 2. هكا تكون العجينة تاعنا ورقناها. نحلوها ونبداو نشكلو باش نديرو الخشخاش تاعنا عفوا. نفتحوا العجينة تاعنا مستطيله، لازم تكون طويلة والسمك تاعها يكون رقيق ما يكونش خشين. نبداو نشكلو، انا ندير كل 2 صباعتين نقطع كيما راكم تشوفوا باش تكون طريقه سهلة. نكونوا درنا الزيت تاعنا تسخن على نار هادئة ونبداو نطيبو في الخشخاش تاعنا. نستعملوا هذه الطريقة، ما تخلوهاش حتى تطلع كامل، غير تطلع شوية اقلبي باش تجيك سهلة. وبعد ما نقلبو كامل الخشخاش تاعنا لازم نشدو الجوانب باش ما تنطلقناش الحبة تاع الخشخاش. نشدوها le temps اللي تشد الشكل تاعها ونخليوها طيب في غرضها، ونروحو نشكلو الحبة اللي موراها. هنا بعد ما شدت القوام تاعها نزيدو نفتحو العجينة تاعنا، نزيدو نرقوها شوية بهذه الطريقة، ومباشرة نروحو نقليوها بنفس الطريقة اللي قلينا فيها الحبة الاولى. الحبة تاعي بعد ما بدات تتحمر لي. غير تشوفوا العجينة تنفخت شوية اقلبوا هكا باش تجيكم سهلة وما تعذبكمش. ونخلوها تطيب في المقله. وما تنساوش à chaque fois ديروا الحبة تاعكم شدوا الجوانب حتى تشد لكم la forme تاع الخشخاشه تاعكم وتلقوها تطيب في غردها. هكا حتى نكمل الكمية اللي عندي. هنا نعاود ندير معكم حبه واحدة اخرى. شوفوا انا تمتم نقلب باش تجيكم سهلة. نخليوها تقطر bien sûr من الزيت تاعها. هنا الخشخاش تاعي بعد ما طاب نخليوه يبرد ونعسلوه. هنا ما راحش نعسل كامل الكمية اللي عندي. الخشخاشه كنت تعرفوا تمتم لازم تشمخي غير تعسلي غير واش حتقدمي، والباقي تخليه كيما راهو باش يشدلك اطول فترة ممكنة. انا حنعسل معاكم غير 3 حبات باش تشوفوا النتيجة النهائية. بالصحة والراحة. ما تنسوش الضغط على زر الاشتراك.